اكشفها. عم بيقولوا هاي غابة مصاصي الدماء. شايفين عم نعمل غلط؟ حطوا اكتبوا لنا بالتعليقات. خليني اقرا. ايش هذا مكتوب؟ ممنوع الدخول. رح طلعنا على الشجرة. لك هاي مبين شي واحد عم يضحك علينا. بعدين خلينا ادخل اشوف بلكي جوا في شي. شو صار عمر؟ بيكو هلا خايف. لا استناه هون لبين ما يخلص، يمكن عم يمسحوا وسكر الباب على حاله أكيد. عمر لهلا طال كتير تأخر شو هلا ماما بعصب علي. ليه تأخرت؟ عشان ما تبين وشك لأمك، لأني حاسستك في شي فيك. ليش تأخرتوا؟ اسلام ليه تأخرتوا ماما؟ ماما عمر شوي تأخر لأني مع كيس البطاطا. ها وانا عم بقول وين الاكلات مالكم جايبينها. ادخلي ادخلي تعي امشي. عم السلامة. امشي. ما قدرنا نجيب شي. ها امشي تعوا تعوا. عمر ايش بو عمر؟ أنا خايف منك. ايش في شي غريب؟ بس خايف يا عمر، حسستك انه انت في شيء، انت عندك قرون وعندك هيك مثل تبعوت العصافير اللون اسود. لك بدي اموت موتة. ليه هيك الصالون؟ لك مين هيك عمل؟ هي انا عم صور. اسلام ليه هيك سويتي؟ قومي لمي ماما قومي. ليه هيك؟ ما بصير ابدا. قومي ماما قومي نلم، قرب يجي ابوكي بدنا نحط اكل. وهيك هلا خلصنا الصالون وصار لازم نجهز نحط الاكل. هيا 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 هيا. تعي ماما كأنه عمر فيه شي اليوم. ايش صاير لك عمر؟ مين انتي؟ ايش في اسلام؟ ما بعرف. تعي عندي. ماما في شي غريب. انت كرسي، انت كرسي، انت كأن انت كنت معاه. يا في شي غريب عم يتحكم باسلام. هاي هاي. ماما ساعديني. وقفي. تعي تعي مثلا عاديا مليون نرمي كل شيء. ماما ساعديني. ماما ساعديني. عم يتحكم فيكي كأنه بطريقة زيادة. ما ايش في؟ انت كمان رح معه. يلا قولي قدامي. اسلام. قدامي. ايش صاير؟ اسلام ماما في شي صاير معكم اليوم؟ يا ليه هيك؟ تعالي انت قولي لي يلا. يلا قولي ايش في اسلام؟ انا عدت رصاص الدماء، انا ما بعرف السجاد من هون. بس بدي احكي لك ماما، بدي احكي لك الحقيقة. ايش في ماما؟ لا هلا يمكن. ماما في شي كنتي بدك تحكي لي شي؟ لا ماما بس بدي اقول لك. انا تحية فيها كل الحياة. انت كمان شو ضروري؟ ما حكيت شي، ما حكيت شي. انت تختفي. هي وين اختفى عمر؟ حطى اختفاء واختفى. معقول؟ يي ايش عم بصير مع عمر اسلام؟ لا اسلام كنتي هون، كيف اخذك لهونيك؟ يا اسلام سؤال، انتوا رحتوا على الغابة شي؟ اسلام رحتوا على الغابة؟ عم بقولوا في وحوش بالغابة. اسلام طلعي فيني، احكي الحقيقة ماما، اخوك فيه شي غلط. عمر رحتوا على الغابة شي؟ احكي لي. اخلصي. اسلام ماما احكي. رح يكفي تدمير العالم على الخط. رحتي على الغابة؟ تدمير العالم. اسلام عمر صار له شيء، ايش في؟ وليه؟ بس انا ما دخلت. يعني دخل على الغابة عمر؟ يا تعي نهرب، تعي نهرب. وليه؟ وليه؟ عمر دخلت على الغابة؟ وليه؟ كيف بدنا نحل الوضع اسلام؟ كيف بدنا نحله؟ اسلام عمر كيف رح نحل الموضوع؟ لازم ادق لابوكي واخبره باللي صار. وليه؟ شي بخوف كتير. وليه؟ اوديك على الغابة بس انا عمر يسعى يدخل. مشي. امشي ناخده. امشي ناخده. بدنا نجيب لك. تعي ناخده، تعي. انت بتحبه. تعا تعا ناخده ونجيبه على اساس اكل. برافو عليكي اسلام، عملتي خطة ذكية كتير كتير. لا لا تعا انت لا تخاف، انت لا تخاف، امشي. سكري الباب بسرعة بسرعة بسرعة. وليه؟ شو هذا المكان؟ استني دقيقتين هون. انتي استنيتيه وهذا اللي صار معكم؟ نفس الشي هيك؟ ما خفتي ضليتي لحالك بهذا المكان؟ خفتي؟ إيه اسلام كأنه تأخر عمر. عمر خفت، فكرت فيك شي؟ ما فيني شي. عمر اجاك لهون؟ طب ليش رحتي لماما؟ عمر بس سؤال. رحنا على الغابة. عمر انت انا وياك رجعنا على البيت وانت صرت مصاص دماء لك شكلك نمتي. لا انت اللي شكلك نمت. وليه؟ امشي امشي، ادخلوا ادخلوا ماما على البيت، ادخلوا. شو هاد؟ اسلام لك ليه شغلة صورة غابتنا نحن ورحنا على الغابة وفيها وحش كمان. وفيها بنت هونيك، هي انتي؟ هذيك الغابة فيها السبع، فيها مصاص الدماء. حاجتكم كلام فاضي. بعد بعد. وليه ماله مصدق ايش كان صاير فيه؟ بلاش مكتوب. هذا الشخص وضع الكاميرا في اوه يا عمر انت عم تصدمني. هلا بكون خلص الفيديو، لا تنسوا ال like و share و subscribe. Bye.